السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نرحب بكم طلابنا الأعزاء، تحديدا الصف العاشر الأساسي، في لقاء جديد حول علم العروض بحر الهزج. نبدأ على بركة الله. القاعدة الأساسية للكتابة العرضية كما تعلمنا في اللقاءات السابقة أن كل ما يلفظ يكتب، وكل ما لا يلفظ لا يكتب. أي الحرف الذي ألفظه أكتبه، والحرف الذي لا ألفظه لا أكتبه. هذه هي القاعدة الأساسية للكتابة العرضية. الآن عندي بيت شعري: أيا من لام في الحب ولم يعلم جوى قلبي. نريد أن نكتب هذا البيت كتابة عروضية، فأقول: يا من لام، كلها حروف ملفوظة. الآن في عندي في الحب، بعد الفاء لاحظ النطق، في الحب. فأنا أقول في عندي الياء محذوفة وهمزة الوصل محذوفة، في الحب. هنا في عندي شدة، لابد أني أفك التضعيف تبع الشدة في الحب، ثم بعد ذلك إشباع الحركة الأخيرة للكلمة. أيا من لام في الحب، ولم كلها ملفوظة، يعلم كلها ملفوظة، جوى أيضا كلها ملفوظة، قلبي كلها ملفوظة. هذه الكتابة العرضية لهذا البيت: أيا من لام في الحب ولم يعلم جوى قلبي. نأتي إلى التقطيع الصوتي. طبعا التقطيع الصوتي إما أن يكون حرف متحرك لوحده، أو حرف متحرك نأخذ بعده الساكن إن كان ساكنا. هنا يا متحرك مع متحرك، بحط المتحرك بالأول لحاله. يا المتحرك مع الساكن، من المتحرك مع الساكن، لا المتحرك مع الساكن، ما في متحرك مع متحرك، بحط المتحرك الأول لحاله. في متحرك مع ساكن، حب متحرك مع ساكن، متحرك مع ساكن. هنا ولا متحرك، بحط المتحرك الأول لحاله. لم متحرك مع ساكن، يع متحرك مع ساكن، لم متحرك مع ساكن، كلها مقاطع صوتية. و متحرك بعدين متحرك، بحط الجيم لحاله. و متحرك مع ساكن، قل متحرك مع ساكن، متحرك مع ساكن. بهذا صار في عندي المقاطع الصوتية. المقطع الصوتي المتحرك لوحده سيأخذ الإشارة باء، أما المتحرك مع ساكن سيأخذ شحطة. هنا أقول باء شحطة شحطة شحطة، باء شحطة شحطة شحطة، باء شحطة شحطة شحطة، ثم بعد ذلك باء شحطة شحطة شحطة. طبعا الآن عندما نأتي إلى تفعيلة بحر الهزج، درسنا سابقا في الفصل الأول التفعيلات، ويوجد لقاء ممكن أن ترجع إليه في هذا المجال. هنا سألاحظ أن التفعيلة المخصصة لهذا البحر مفاعيل. مفاعيل. سأجد أن التفعيل هنا مفاعيل، مفاعيل، ثم بعد ذلك مفاعيل، ثم بعد ذلك مفاعيل. فعندي هنا نتذكر مع بعض أن البحر
هو عبارة عن مجموعة من التفعيلات تكون مقسمة بحسب نوع البحر. بحر الهزج جاء فيه 4 تفعيلات، الشطر الأول تفعيلتين، الشطر الثاني تفعيلتين، كلها مأخوذة من تفعيلة مفاعيل. فنقول في بحر الهزج تفعيلة مفاعيل مكررة مرتين في الصدر ومرتين في العجز، فيصبح البحر مفاعيل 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 مفاعيل. أياما لا ما في الحب ولم يعلم جوا قلبي، مفاعيل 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 مفاعيل. توجد صورة أخرى لمفاعيل قد تأتي في بعض الأبيات، بدل ما تيجي عندي باء شرطة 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 ممكن تيجي عندي باء شرطة شرطة باء. إن جاءت بهذه الحالة سنحذف النون ونقول مفاعيل، تصبح مفاعيل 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 مفاعيل. طبعا هذا بحسب البحر اللي بيكون موجود عندي. في نهاية اللقاء نقول أن العروض يتكون من مجموعة من الأبحر الشعرية. البحر الشعري يتكون من مجموعة من التفعيلات. بحر الهزج هو البحر الأول الذي سندرسه في الصف العاشر، مكون من 4 تفعيلات مقسمة على الشطرين، تفعيلتين في الشطر الأول وتفعيلتين في الشطر الثاني، وكلها مكونة من تفعيلات مفاعيل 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 مفاعيل. لها صورة أخرى تأتي عليها مفاعيل باء شرطة شرطة باء. إذا ممكن أن تكون باء 3 شرطات أو باء شرطة شرطة باء. طبعا هذا عزيز الطالب البحر الهزج. في عندي اللي هو المفتاح الذي يأتي عليه البحر وهو الأهزاج تسهيل. طبعا هذا إن قسمت ستكون مفاعيل مفاعيل. هذا عزيز الطالب ما كان لبحر الهزج. أتمنى أن تكون قد وصلت المعلومة إليك بسيطة وسهلة. مع تحياتي لك دوما محبك الأستاذ يوسف حمدي الصالحي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.